Oui madame. مساء الخير اختي، ça va لاباس؟ Ça va اختي، لاباس الحمد لله. الحمد لله. عجبتني هذيك الجبه اللي راكي لبستها في الغوج، انا الاخر فيها les tailles؟ نعم؟ فيها les tailles قلت لك. وشنوها؟ هذيك الجبه اللي لبستها في الغوج. اه فيها. انا عجبتني هذيك ال bleu اللي راهي في الماكان. واش من taille؟ قولي واش من taille. واش من taille طاها؟ Standard، كاين standard. مدام قلت لك واش من taille، ما تقوليليش standard. انت واش من taille؟ Non. مش قودة راك باينه بلي تتمسخر. انت اللي راكي كتبت لي انا تاع رغايه، بدلي لي بجبه هادي double XL في الاخضر تعيشي. راكي دايره commande دركا هنا تاع رغايه، est-ce que تاع دركا؟ الو الو الو. يا لطيف كافي يقطر. رغايه، est-ce que راكي دايره commande دركا؟ الو. تبلوكينا تو عطاسها تاع والديك، طفي تقسم التليفون على جالو. شو ما تجاوبش.